السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله عليه وسلم. النهاردة إن شاء الله لكم فيديو جديد هنعمل مع بعض النهاردة إن شاء الله. زي ما انتوا شايفين كده الجمال ده فطير مشلتت بطريقة سهلة وحلوة أوي. شايفين ما شاء الله اللون عامل ازاي والطبقات ما شاء الله. ايه رأيكم في الجمال ده؟ تعالوا بقى نسمي بسم الله ونشوف الطريقة. طريقة سهلة أوي وأي حد يعملها. صلوا على الحبيب قلبكم يطيب عليه أفضل الصلاة والسلام. معايا هنا بقى نص كيلو من الدقيق. طبعا انتوا لو عايزين تعملوا 2 يبقى كيلو دقيق. انا عملت واحدة بنص كيلو دقيق. حطيت معلقة من السكر وحطيت رشة من الملح. اقلب بقى كده كله كويس مع بعض. معايا هنا بقى المية، مية عادية خالص. احط بقى شوية بشوية كده واقلب. يا رب سبحانك. كل شوية ازود شوية مية. اقلب كده تاني وبعدين بقى ايه المها بايديا لان بالمعلقة طبعا مش هينفع. المها بقى كده وبعدين في الاخر بقى كده المها بحبة زيت، حبة صغيرين خالص يلموا بس العجينة معايا. شايفين بقى العجينة ما شاء الله جميلة. ادي هنا بقى من على الوش كده برضو زيت واسيبها بقى ايه ترتاح شوية. بعد ما ارتاحت شوية جبت صينية وحطيت برضو عليها شوية زيت. هقطع بقى العجينة بتاعتي دي قطع صغيرة كده واكورها. طبعا دي كده مكوراها طلع ما شاء الله كده 15 كورة. فردت بقى كده على الصينية فردة بسيطة كده وحطيت عليهم سمنة. طبعا عملت معاكم قبل كده بالزبدة كانت جميلة بصراحة. ودي برضه طلعت تحفة. اقفل كده واحط سمنة عشان برضه اللي ما عندوش زبدة ممكن يعملها بسمنة مفيش اي مشكلة خالص. افرد بقى ال15 كرة كده كلهم. طبعا انا فردت شوية بس عملت كام واحدة كده قدامكم علشان برضه تشوفوها. احط بقى كده ايه كل 2 على بعض. نفرد تاني بنفس النظام كده. عملت معاكم فيديو قبل كده بالزبدة بس كان بطريقة فرد غير دي خالص. ما الصراحة الاتنين اسهل من بعض بصراحة. التانية كانت حلوة اوي برضه وسهلة ودي برضه سهلة اوي مفيش فيها اي صعوبة. تقريبا كده ايه فردنا كله. نحط بقى سمنة. شايفين الجمال ما شاء الله حلوين قوي. نحط بقى كل الطبقات كده نسويها على بعضها. اللي اصغر من التانية نظبطهم كده يكونوا قد بعض. واظبط كده العجينة. نحط بقى كده كل الطبقات على بعضها.
تمام كده. 15 طبقة، بسم الله ما شاء الله. نكمل كده بقية الطبقات. جربوا الطريقة دي وقولوا لي ايه رأيكم. لسه معانا 2 كمان نحطهم. لازم نسويهم كده يكونوا كلهم قد بعض. كده تمام قوي، حطينا كده كله مع بعضه. نفرد بقى الطبقات بتاعتنا. الله على الجمال. فردناها كده كويس قوي. لسه هدخل بقى الحروف كده تحت بالشكل ده كده. نتني الحرف لجوه علشان ما تفتحش مننا. طبعا انا مسخنه الفرن. الفرن مشغلاه من فوق وتحت وعلى اعلى درجه حراره. اظبط بقى بعد ما تنيت الحروف كده افردها برضو، يعني ما اسيبهاش متنيه وتكون تخينه كده، لا نفردها نظبطها يعني. سويتها بقى في نفس الصينيه كده. بحط بقى من على الوش سمنه عشان برضو تاخد لون حلو. هنا بقى يا جماعه كان الفلاش اتقفل، معلش. سويتها بقى في الفرن وطلع الجمال ده. ايه رايكم؟ الفرن شغال فوق وتحت، وحطيتها طبعا من تحت شويه ورجعت حمرتها من فوق. شايفين لونها من تحت عامل ازاي ومن فوق؟ ما شاء الله. نقطع بقى كده. لا قبل ما نقطع معلش نغطيها بكيس الاول. فتحت كيس كده، كيس تلاجة وغطيتها شويه. طبعا بتكون طالعه من الفرن ناشفه شويه، فلازم نغطيها علشان تطرى. بعد ما حسيت ان هي طريت بقى معايا كده، شلت الكيس من عليها وبدأت ان انا اقطعها، بس طبعا سخنة جدا. مش عارفة اقطعها بايديا طبعا علشان سخنة، فجبت السكينة اقطعها بيها. سخنة يا جماعة معلش. شايفين الطبقات؟ طبعا هي الطبقات رقيقة جدا، بس احنا مش عارفين علشان سخنة، مش عارفين نوريها لكم قوي يعني علشان سخنة جدا. اتفضلوا معانا. جربوا الطريقة دي وقولوا لي ان شاء الله تعجبكم. قولوا لي بقى كومنت حلو كده. متنسونيش بقى في اللايك والاشتراك في القناة. اول حاجة تصلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. واشوفكم في فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم.